يا سيدي مرحبا بكم. والله اليوم اني خاطي واخذ في خاطري ومتغشش pour de bon. شو هذا؟ شو هذا يا رسول الله؟ الناس كل ولات شاشيت هذا راس هذا، الغشه كي يصب لي نشرب. شو تمشي غادي تلقى غش، تجي لهوني تلقى غش. يا سيدي واحد اليوم وقفني وحكى لي على هالمؤسسات والشركات اللي تبيع عن بعد. يا سيدي قال لك شفت يبيعوا ترى شنو طناجر وكذا. المهم ترى شنو تكماندا ماكينة نتاع حجامه، تجي هاك الماكينه. اولا اللي جا وصلها له قال له خويا ما تحليش صندوق، تخلصني في فليساتي وحل في عقلك. عجب هكا، اي خلصني فليساتي وعنده الحق. تو الراجل تو ما نتلومش عليه. حل يا سيدي، عطاه الفليسات، حل الصنادق، يلقى الماكينة مكسره. طلب الشركة pas mal de fois، مرة اثنين ثلاثه، علقوا عليه. قال شنو ما فهمتنيش، يقولوا طير قرنك. يا اخي توا ما سمعتوش كلام سيدي النبي يقول فيه من غشنا فليس منا؟ يا رسول الله، وتدعيوا بنظافة اليد وتدعيوا ولا انتم ناس تخدموا كيفاش يقولوها بنية وضمير. النية والضمير ما لازمكش تغش الحريف مهما يكون الحريف، سواء زوالي والا لاباس عليه. انت جيت تقول لي واحد قال لي كان لاباس عليه ما يشريش عن بعد، ياخذ اي لاباس عليه يشري l'original ويشريها، فهمتني، شي قطيعة فوندو بفليسات وحتى بالوروات. والزوالي كي كتب ربي هيك وتقوا ربي وشري عن بعد، تغشوه تقلبوه في فلوسه. حتى كي يقول له خويا خلينا نحلها قبل ما يخلصك، لا خلصني ومن بعد حل. يا اخي ما تعرفوش ربي يا اخي، نقص التونسي وهم على هم. يا رسول الله الدنيا باش تشعل فيها النار. خرج رمضان يغفق، خلط عليه العيد الكبير يغفق، باش يخلط عليه الصيف يغفق، وزيد تخلط عليه la rentrée scolaire نتاع 23 24 يغفق، وزيد تقلبوه انتوما. راني لهنا مانيش نحكي على الشركات النظيفه، الشركات اللي تخدم dans les normes، تخدم بما يرضي الله. نحكي على بعض الشركات اللي متحيله، اي نعم متحيله، ويجب ان نشهر بهم. شو هذا؟ قبل يقولوا برا مشي يشكي للعربي، يا سيدي تو برا يشكي لسعيد ويجاني اللي عنده باش يشكي بحد، اما بالدليل والحجه. ما غير دليل وما غير حجه ما نعملش الفيديو. انا عملت فيديو هذا لاني صار لي كيف السيد هذا، واتصلت بهم ما هزوش عليا. شعلنا فيه 4 فرنك هذا رفاه، لكن ما يجيش. فما ناس تحك فيهم، خافوا ربي. اسمع، تهلكوا في اقتصاد البلاد، واللي مس بلادك يا تونسي يلزمك تقف له، مش تسكت تقول برا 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 ربي معاه. غلط، كما تقفش اليوم باش يتواصل الشيء. واحنا كثر الذنوب وكثر المشاكل وكثر الهم اللي نعمل فيه عدم رضانا بما قسم الله. ناس مش راضية كالقلب الششيت هذا راس هذا. خافوا ربي يا رسول الله، خافوا ربي توبوا ليه. ومن غشنا فليس منا. في الامان وربي معك.